السلام عليكم. دي الخرطوم، دي العمارات اللي هي يعني الناس ممكن يحسبوها يقولوا انها يعني فيها تصريف وقديم وكده، لكن شوفوا الحالة والدمار الواصلة له البلد والحاجة يعني المحلية تتكلم عن النظافة وعن انه اي زول يتكلم عنها انه هو كاذب. ده المعتمد والوالي، لكن هي ده المنظر. ودي المحلة غرقانة كلها، وده بيت وزير شؤون الرئاسة شؤون مجلس الوزراء هو غرقان، وعندي بيوتنا كلها غرقانة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. ده الحاصل. شوف دي البلد، دي البلد لا في تصريف، لا في مسؤول، لا في تاني، لا في تالت. أهو ده الحال، ده الحال، ده الحال. الله المستعان، الله المستعان. اللهم ولي من أصلح، اللهم ولي من أصلح، اللهم ولي من أصلح، اللهم ولي من أصلح. هو ده المنظر، ده المنظر. ده البيت كله غرقان من جوا، بس الحمد لله إنه البيت عالي من جوا، لكن هو هوش كله غرقان. الحمد لله.